السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هنتكلم عن معادلة تحليل المياه للعناصر، وهي من أهم وأقوى المعادلات اللي لازم تكون موجودة مع كل مهندس، سواء حديث تخرج أو خريج أو مدير أو استشاري. لأن مفيش مكان أنت هتشتغل فيه كمهندس زراعي مش هتحلل مية أو تربة أو نبات. ده حاجة أساسية جدا إنك أنت لازم هتحلل كل الحاجات دي. فالنهاردة إن شاء الله هتفهم ازاي التحليل اللي بيجيلك دوت، ازاي تبص على الأرقام اللي موجودة، تبدأ تفهم هل الأرقام دي نسبتها عالية ولا منخفضة ولا متوسطة، وامتى اضيف. يعني هل الرقم ده عالي ما اضيفش سماد، ولا هو متوسط اصلا كويس فانا ما اضيفش، ولا هو منخفض خالص فانا اضيف عشان اعوض النقص. كل الكلام ده ان شاء الله هتاخد خلفية عنه النهاردة. المعادلة بتاعتنا طبعا بتتكلم عن ان احنا هنحول من الملي مكافئ الى الملي جرام للتر او البي بي ام، وبعد كده هنحولها لسماد مركب اللي هو زي نترات البوتاسيوم او سلفات البوتاسيوم. طيب انا بس حابب قبل ما ابدا شرح المعادلات، البي بي ام والملي جرام على اللتر. الواحد بي بي ام بيساوي 1 ملي جرام على اللتر. لو قلنا اللتر فيه 1000 جرام، فالجرام فيه 1000 ملي جرام، فبالتالي الألف في 1000 هيبقى مليون، فبالتالي الملي جرام يعتبر جزء في المليون زيه زي البي بي ام. فاحنا كده عشان بس ايه، لساعات في معامل تانية بتبعت النتيجة بالبي بي ام، وساعات بتبعت النتيجة برضو بالملي جرام، فالاتنين يديك نفس النتيجة. طيب نشوف بقى تفاصيل المعادلة بتاعتنا. اول حاجة طبعا رمز العنصر انا حاطه لك برضو عشان للعلم يعني، والاسم بتاعه اسم العنصر. بعد كده الملي مكافئ. لو جينا مثلا بصينا على اي عينة مية مثلا، ودي من انظف المعامل اللي انت ممكن تتعامل معاهم. اجيك موجود طبعا، المكتب بتاعه في 6 اكتوبر، حقيقي من المعامل الكويسة. مثلا وليكن اي عنصر مثلا. طبعا يعني قبل ما نبدأ نخش في التفاصيل، في معلومة كده. هنا بقى حلاوته في ايه؟ هنا بقى حلاوة المعمل ده في ايه بقى؟ ان هو بيديك النتيجة وبيقول لك شوف المنخفض منخفض جدا، ومثلا هنا يعني منخفض جدا، منخفض، متوسط، عالي، عالي جدا. حاجة بص دلع. يعني انت لما تيجي تقرأ كده انت مش محتاج حد يقول لك اصلا هتفهم ازاي، يعني مش محتاج شرح، انت تبص له كده انت كده فهمت الدنيا ماشية ازاي. يعني ده ضعيف 2 اهو، وطبعا منخفض جدا، والعالي جدا، العالي جدا. الصوديوم مثلا طبعا واضح ان الصوديوم عالي جدا. فيعني مثلا انا دي كده كالعينة اللي بيميزهم طبعا اللي هم ما شاء الله عليهم، يعني مش محتاجين حد يراجع ورا التحليل بتاعهم. يعني اي حد يقدر ان هو يستوعب المعنى اللي هم عاوزين يوصل، او الرسالة اللي هم عاوزين يوصلوها له في العناصر بتاعتك. طبعا ما تفرحش بالعناصر الكتيرة دي، كل ما بتزيد كل ما الفلوس بتزيد. فطبعا يعني ايه، الحاجات دي بتبقى مكلفة جامد. طيب احنا مثلا هنختار عنصر مثلا البوتاسيوم. مثلا هو هنا مديني 0 ملي مكافئ، بالملي مكافئ 0 علامة 23. هنيجي هنا على البوتاسيوم 0 علامة 23، وبعد كده الوزن الذري بتاع كل عنصر انا حاططه لك اهوت، مش محتاج انك انت تدور عليهم. انا طبعا حاطط لك العناصر اللي احنا بنستخدمها في الزراعة، والتكافؤ بتاعها حاططها لك برضو، فانت مش هتتعب في حاجة. التعب كله هيبقى في الشغل اللي جاي بعد كده، اما ده انا مريحك منه خالص. تمام. طيب ازاي بجيب الملي جرام او البي بي ام بقى؟ بضرب الملي مكافئ في الوزن الذري، بعد كده بقسمه على التكافؤ بيديني ملي جرام، او زي ما قلنا البي بي ام. طيب الملي جرام على اللتر ده كده يا جماعة وحدة،
خلاص، واحدة بس، واحدة ضعيفة جدا طبعا، جزء في المليون، حاجة لا تذكر. طيب أنا عاوز ده كده في اللتر، أنا عاوز أحولها بقى في المتر يبقى كام جرام. هقوم عامل إيه بقى؟ الرقم ده اللي هو 8 هقسمه على مليون عشان يبقى جزء في المليون في اللتر، وبعد كده أضربه في 1000 لتر هيديني الرقم ده. علشان لما اجي اضربه في كمية الري للفدان، طبعا انا هنا بتعامل بالمتر، فيبقى ده كده معامل تحويل اللي انا اضربه في المتر، فهيديني اجمالي الوحدات اللي هي 220 جرام، اللي هو بوتاسيوم صافي مش عليه اي تدخلات من التفاعلات التانية. ده كده بالنسبة للجزء الاول، هو سهل جدا ومش محتاج إعادة في الشرح بتاعه، يعني هي شرحة نفسها، انت بس تدخل الملي مكافئ او الملي جرام لو انت جايلك التحليل بالملي جرام. طيب الجزء التاني بقى وهو ده الصعب، فخلينا بقى ايه نمسح بس كده الجزء ده عشان نركز على البوتاسيوم بس، واحنا نقدر نشوف بس البوتاسيوم. طيب المادة الفعالة يا جماعة، ودي أهم بند لازم تفهمه، سلفات البوتاسيوم، طبعا SO4 للسلفات، والبوتاسيوم أكسيد البوتاسيوم، دي المادة الفعالة للبوتاسيوم في السماد المركب اللي هو سلفات البوتاسيوم. المادة الفعالة بتقول إيه بقى؟ K2O. طب الوزن الذري هنا بقى المطلوب ايه منك؟ الوزن الذري الاخر. المطلوب ايه؟ يعني ايه الوزن الذري الاخر؟ الوزن الذري الاخر معناه ان اي حاجة، اي ذرة تانية داخلة مع الذرة الاساسية بتاعتك اللي هي البوتاسيوم. حتى لو احنا شغالين على المغنيسيوم مثلا ده، فانت هتلاقي الوزن الذري الاخر مش معناه ان هو لازم يكون اكسجين، لا ممكن يكون اي حاجة تانية، بس دايما هو الذرة المختلفة عن الذرة الأساسية اللي انت عاوز تشتغل عليها. حتى لو بنشتغل على الكبريت اللي SO4، فهيبقى برضو هتبقى هنا الذرة الرئيسية بتاعتك S اللي هو الكبريت، والO هتبقى هي الذرة الأخرى. طيب نرجع بقى تاني، يبقى كده الوزن الذري الآخر بالنسبة للK2O هيبقى الأكسجين. هننزل كده على اليمين، كده نيجي على اليمين وندور على الأكسجين فين، أهوت الأكسجين ونجيبه، هيبقى 15 علامة 3 تسعات. وبعد كده الوزن الذري الآخر طبعا مفيش، الوزن الذري للعنصر الأساسي اللي هو قلنا إيه؟ البوتاسيوم. فاحنا كده هنيجي ندور على البوتاسيوم أهو قدامنا اهوت بوتاسيوم. طيب احنا عاوزين نجيب الوزن الجزيئي للK2O، هنقوم جايين يساوي الوزن الذري الأساسي. شوف هنا الوزن الذري الأساسي بيقول K2، يعني هنضرب الذرة دي في 2، يعني كده هنقول في 2 زائد الO هنا كام ذرة؟ هي ذرة واحدة بس، يبقى كده شكرا بالنسبة للوزن الجزيئي. طيب كمية العنصر هنا، كمية العنصر دي يا جماعة اللي هي الوحدات بتاعتي، اللي هو أنا حضرتك أو أنت حضرتك بنيجي نحول بقى، بنقول إيه؟ أنا عندي 10 وحدات فأنا عاوز أحولهم لسماد. أيوة، هي دي بقى التركة المهمة بقى، إزاي أحول الكلام ده لوحدات. طيب هنا بقى بيقول لي انت بتيجي عند الوحدات بتاعتك اللي هي اللي انت طلعتها من كمية المية، تمام اهيت، هنقول كده كمية الوحدات اهيت في الوزن الجزيئي، ماشي، على الوزن الذري للعنصر الاساسي في 2، عشان هو هنا بيقول لك K2 اهو، ماشي، هيديك 1 علامة 0.8. نسبة البوتاسيوم في المركب بتاعك كام؟ 50 اهيت 100. طيب عشان اجيب احول بقى من الوحدات للكيلوهات، بنعمل ايه؟ 1 علامة 0.8
على 50 نسبة العنصر في 100 بيديني 2 كيلو 170 جرام سلفات بوتاسيوم. يعني أنا حضرتك لما أجي أبص في التحليل والتحليل يديني 0 علامة 2 3 وبعد كده يديني 8 علامة 9 9، فهو كأن أنا حطيت في المية ديت 2 كيلو وعلامة و170 جرام سلفات بوتاسيوم. بكل بساطة جدا كأن حطيت الكمية ديت للنبات وللأرض. طيب تعالى ناخد عنصر كمان، مثلا النترات، النيتروجين عاوزين نشوف فيها قد ايه. طيب الوزن الذري بتاع الوزن الذري الآخر، طبعا احنا النيتروجين مش معاه حاجة. الوزن الذري للعنصر الأساسي اللي هو النيتروجين هيبقى هو على اليمين اهو. أول حاجة هنقول يساوي النيتروجين مثلا وليكن طلع معانا، حاطط له مثلا 10، طلع معانا 1 علامة 75، يبقى في الوزن الجزيئي على الوزن الذري للعنصر الأساسي. تمام. طيب نسبة العنصر النيتروجين في نترات البوتاسيوم كام؟ 13.5. المية ثابتة معانا، يبقى هنقول 1.75 على 13.5 في 100 يدينا 12 كيلو 970 جرام. كأننا حطينا 12 كيلو من نترات البوتاسيوم في المية ديت للنبات والأرض. تقدر منها طبعا المعادلة كويسة، وتقدر منها كمان طبعا بتحسب الكلام ده لما تقارن بقى، تعمل داتا بقى كاملة بقى، مش بس راية بس وكلام من ده، لا ده بتعمل داتا كاملة للمحصول كله، وتبدأ تعرف بالأسبوع انت حطيت ايه، بالشهر انت عملت ايه، بالموسم انت عملت ايه، عشان الموسم اللي جاي تبدأ انك انت تتلاشى الحاجات الأخطاء اللي انت عملتها، وكمان تبدأ انك انت تشوف المشاكل اللي قابلتك في كل اسبوع، وتبدأ انك انت لا انا الاسبوع ده نقص معايا، النبات كان ضعيف فانا زودت العنصر. طب انا كانت في الارض كمية عناصر كذا، وفي المية كانت كذا، وانا حطيت كذا، فبالتالي والنبات برضو كان ناقص عناصر، فانت كده في مشكلة عندك، فتبدأ تفكر. وهو ده بقى فكرة التخطيط اللي احنا بنتكلم عنه. طيب تعال خلينا ناخد عنصر كمان، بحيث ان احنا سلفات البوتاسيوم مثلا الكبريت، هناخد الكبريت اللي هو SO4. طيب الوزن الذري الاخر اللي احنا هو قلنا الاكسجين، فهنقول اللي فوق اهو. طيب الوزن الذري للعنصر الاساسي اللي هو الاس، تعالى كده نروح نشوف الاس اهوت 32 علامة 0.6. الوزن الجزيئي قلنا بنضرب بنجمع بقى ال 32 علامة 0.6، طبعا هو الاس هنا واحدة بس، ذرة واحدة، فمش هنضربها في حاجة. هنقول زائد الاكسجين مضروب في 4 ذرات، وشكرا على كده. طيب كمية العنصر احنا قلنا هنا الكبريت وليكن مثلا مدينا 3 ملي مكافئ، مدينا 48، يعني مدينا الإجمالي الوحدات في 25 متر، واحد يعني كيلو و20 أو 200 جرام كيلو و200 جرام. طيب هنقول عشان بقى نحول الكلام ده لوحدات، هنقول ادي الكبريت في الوزن الجزيئي على الوزن الذري للعنصر الاساسي اللي هو الكبريت. طبعا مش هنضربه في حاجة لانه هو ذرة واحدة بس. السلفات العنصر الكبريت في سلفات البوتاسيوم 52.5، والمية ثابتة معانا عشان طبعا نحول الوحدات الى كيلوهات. هنقول 63 على 52 في 100 بيديني 6 كيلو و860 جرام سلفات، كأن حطيتها للنبات وللتربة.
ولازم عشان تفهم تسميد لازم تفهم كيمياء. مستحيل انك انت تفهم تسميد من غير ما تفهم الكيمياء. طبعا المعادلة دي لازم تكون مع كل مهندس زراعي بحيث ان هو يقدر ويفهم كمان يعني ايه تحليل تربة ويعني ايه تحليل مية. وان شاء الله الايام اللي جاية هننزل تحليل التربة بيتعمل ازاي، لان في بعض التركات كده غريبة شوية عن المية، فاحنا هنبين يعني تقريبا يعني هتبقى نفس المعادلات بس هنغير بعض الحاجات. لان مثلا انت عندك كمية الري للفدان، فطبيعي ان هي ما تكونش كمية ري الفدان، ده هي هتبقى بقى للتربة. فهنا الموضوع هيبقى مختلف جدا عن الكلام ده. في بعض البيانات فيها هتتغير. هي طبعا هي بالنسبة للعناصر بالنسبة للعناصر فهي واحدة، هي مش هتتغير يعني سواء مية ولا نبات حتى ولا أرض، هي العناصر واحدة. فبس اللي هيتغير بعض البيانات البسيطة كده، وإن شاء الله هننزلها تربة ونبات. النهاردة هنتكلم عن تحليل التربة وتحليل النبات وتحويلها من الملي مكافئ على الكيلو أو الملي مكافئ على 100 جرام إلى ملي جرام على الكيلو، ثم إلى الوحدات، ثم سماد مركب. طبعا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن الري، النهاردة هنتكلم عن التربة والنبات. وكمان النهاردة هتعرف ازاي تقدر عدد الوحدات بتاعة المحصول حتى لو انت ما اشتغلتش عليه قبل كده، ولو انت اشتغلت عليه قبل كده تقدر تحدد الكميات. لو عندك خلفية يعني عن الزرعة تقدر النهاردة تحدد، هنعرف ازاي تقدر تحدد كميات الوحدات بتاعة كل محصول، ونفهم يعني ايه تحليل اللي بيجينا نقدر نطلع منه النقص اللي انا هزود بيه النبات، اللي هو مثلا تبعت التحليل فبيديك الورقة بتاعتك الجميلة اللي طبعا في كتير مننا بيشوفها ده ارقام حلوة وزي الفل، بس هو طبعا مش فاهم فيها اي حاجة. فاحنا هنعرف الفراغ مثلا اللي هو مثلا لو جينا على الفوسفور مثلا هنلاقي مثلا لحد المنخفض هنا هو طبعا منخفض جدا اللي هو 0، منخفض مديك 20 اللي هو اللو ده. فمن الرقم اللي هو مديهولك اللي هو موجود في التربة عندك لحد اللو مثلا مديك 20، لو هنعتبر مثلا ان 89 دي 10، فكده يبقى ايه باقي 10 ملي جرام. طيب انا لحد ما اجيب متوسط يبقى هحسب تاني ايه من 20 ل 40 20 نصهم 10، فانا كده يبقى عندي 10 هنا و10 هنا، يبقى كده 20. يبقى انا كده محتاج ان انا ازود 20 ملي جرام على في الكيلو يعني عشان ابدا اجيب الكميه بتاعتي اللي انا هضيفها تسميد ان شاء الله. يبقى ايه الريه اللي جايه عندي هبدا مثلا جالي 10 كيلو، هبدا اوزع ال 10 كيلو دول مثلا على يومين 3 يوم واحد، انت فاهمني. طبعا دي بقى على حسب ما انت ايه المده اللي انت بتحللها، وعلى حسب العنصر بيقعد قد ايه مع النبات، لان في عناصر بتقعد بتطول شويه زي الكالسيوم مثلا بياخد له مثلا حوالي 5 ايام او حاجه زي كده على ما بيدوب ويبدا يتفاعل مع النبات بطيء. وفي عناصر سريعه فبتحتاج انك انت مثلا كل 3 ايام او كل يومين تحط منها تاني. طبعا الحاجات دي كلها في ورقه ممكن تلخص الكلام ده كله، يعني هننزل كل الحاجات دي على القناه بحيث الناس تبقى فاهمه يعني ايه يعني ايه ري وتسميد. طيب قبل ما نبدأ بقى في تحليل التربة والنبات، احنا بس هنقول ان التربة هتنقسم معانا قسمين، قسم هيبقى تنقيط وقسم فلات. التنقيط قلنا عشان المسافات اللي بين النقاط والنقاط او الشجرة والشجرة. طبعا زي ما انت عارف انا عاوز الجذور، فالجزء الجذور ده حواليه تربة بالظبط كده، هي التربة دي اللي انا عاوزها بقى. فالتربة دي هو ده الجزء اللي انا عاوزه.
انا مش هعمل الفدان في الفلات بقى، لا انا مش هاخد بالنبات طبعا، لان انت زارع فلات اصلا فهي كلها مزروعه، فساعتها مش هتاخد مسافات، فانت بايه على طول بتقيس بالفدان على طول. فهنا بس الفرق وده الفرق، فانت شوف انت زارع بايه وتتعامل بيها. طيب احنا كده اول بند عندنا قلنا مثلا تعالوا نبص كده على التحليل تاني. هنشرح بس شوية حاجات كده بالنسبة يعني ايه العلامات دي لما تشوفها تبقى دي معناها ايه. علامة 100% دي اللي هي أول واحدة دي المواد العضوية دي، عشان أول ما تشوفها تعرف إن هو يقصد إيه، جرام على 100 جرام عينة جافة، ده رقم واحد. خلاص أول ما تشوف علامة في المية، طبعا هو هنا مش مديك 28 من جرام على 100 جرام عينة جافة. ملي جرام على الكيلو طبعا قلنا خلاص ده يعتبر شبيه للجزء في المليون. قلنا خلاص دي 100% معناها ان هي على يعني كام جرام على كام جرام على 100 جرام عينة. ملي مكافئ على 100 جرام تربة جافة. طبعا احنا هنا هنعمل المعادلة بتاعتنا عادية خالص، التحويلة بقى للملي مكافئ، الملي مكافئ عادي بتاعنا اللي احنا كنا شغالين فيه في الري. وبعد كده بعد ما يطلع لك شوف انا كاتب لك فوق هنا ايه، الملي جرام على 100 جرام في 10 عشان نحوله للكيلو. طبعا مش ده بس التحويل، لسه في تحويل تاني، بس ايه دي كده مبدئيا انا كده دي في الكيلو زيها زي ملي جرام على ايه على الكيلو، بس دي مش هنحولها لان هي على الكيلو، اما دي عشان عنصر كبير فهم عاملينه على ال 100 جرام. خلاص هي الفكرة كلها ان بتبقى العنصر احتياجه كبير بيبقى موجود بكثافة في التربة، فهم بيخلوه بال100 جرام عشان تبقى العينة قياسية يعني. طيب تعالى ناخد عنصر كده، هناخد البوتاسيوم، وما حدش يسألني ليه كل مرة بناخد البوتاسيوم، عشان انا بحب البوتاسيوم والفوسفور ماشي، وما تسألنيش ليه برضو عشان انا بحبهم لله في لله. فبحس كده ان هم يعني لهم شخصية كده في العناصر دي بصراحة. ماشي هناخد البوتاسيوم. البوتاسيوم بقى مديني كام ملي مكافئ على 100 جرام، مديني 0.42، 0.42 ماشي. طيب ادي البوتاسيوم 0.42، هيحول لي بقى من الوزن الذري اللي هو بقى هيضرب الملي مكافئ في 9 الوزن الذري، الملي مكافئ في الوزن الذري على التكافؤ في 10 عشان ايه يقول لي ده مثلا في الكيلو، يبقى انا كده عندي 164 ملي جرام في الكيلو. بعد كده هنخش على حجم التكعيب لجذر الشجرة. حضرتك طبعا هتاخد عينة من كذا شجرة، يعني المقاسات بتاعت كذا عينة من كذا شجرة بحيث انك انت تاخد المتوسط بتاعهم، وهتكتب هنا مثلا ان الشجرة مثلا حجم الجذور بتاعتها مثلا 80 سنتي في 80 سنتي، في عمق الجذور مثلا 50 سنتي مثلا، يعني دي مثال يعني. ده كده المتر مكعب، ده المقصود متر مكعب كده، مش رملة ولا كده، ملهاش دعوة بالتربة خالص يعني. طيب عندنا بندين من غيرهم المعادلة ملهاش أي قيمة، خلي بالك من الحاجة دي كويس جدا. البندين دول كثافة التربة ومعامل التحويل من جافة إلى عادية بالكيلو، هنشرح كل واحدة فيهم. كثافة التربة المقصود بيها احنا قلنا في المية المتر مكعب ب1000 لتر، وساعات في ناس بتحسبه ب997 لتر، وطبعا بتختلف المية لدرجة الحرارة، يعني لو درجة الحرارة في المية مثلا بتبقى مثلا 50، فتقريبا الكثافة يعني المتر فيها بيبقى حوالي ممكن تقول 600 700 لتر. خلاص فهنا درجة الحرارة لها دور. طيب انا كثافة التربة عندي مش 1000 كيلو، لو انت متخيل ان هي 1000 كيلو تبقى كارثة. خلاص عشان كده بقولك البندين دول مش بتوعك انت كمهندس، زي حالاتي كده مهندس زراعي ملوش دعوة بالمعامل ماشي، ده مش دورك. فانت تبعت العينة بتاعة التربة اللي عندك
للمعمل اللي هو برضو بيحلل لك التربة. قول له انا عاوز يعني عاوز اعرف المتر عندي تربة، متر مكعب بيشيل كام كيلو تربة من عندي. دي سهلة بالنسبة له، بالنسبة له هو سهلة، بالنسبة لنا احنا صعبة. ماشي. هو الفكرة كلها انه بيوزن الكيلو مثلا عينة او 100 جرام ويحطهم في بالك، يعني بيجيب الحجم على الوزن. خلاص، دي فكرة الكثافة التربة. طيب البند التاني معامل التحويل من جاف الى عادية. حضرتك ال 100 جرام دول تربة جافة، يبقى بالتالي التربة الجافة يبقى اكيد هي بتيجي من تربة عادية. بالظبط كده. يبقى احنا ال 100 جرام تربة دول جم ازاي؟ لو هنعتبر مثلا ان ال 120 جرام تربة عادية، تمام، بعد ما جففتهم ادولك 100 جرام. طيب انا دلوقتي عندي اللغز الغامض اللي عندي، انا عاوز اعرف الكيلو بقى، كيلو جرام تربة جافة يجي من قد ايه تربة عادية. هقوم جاي الألف اللي هو اللي عندي، اللي هو اللي انا عاوز اعرف فيه كام تربة، ال1000 تربة جافة على 100 اللي هي العينة بتاعتها، هيديني كام عدد، كام 100 في ال1000، هيديني طبعا اكيد 10. هتضربه في ايه؟ في 120 الجرام، اللي هو اداني 100 جرام تربة جافة. خلاص، احنا اتفقنا ان 120 جرام تربة جافة، تربة عادية، ادتني بعد التجفيف 100 جرام تربة جافة. يبقى كده هنقول 1000، ال1000 دي اللي هي 1000 جرام تربة جافة على 100 اللي هي 100 جرام، اللي هي العينة بتاعتنا مثلا دي 100 جرام تربة جافة، في 120 هيديني كيلو و200 جرام تربة عادية. طب هتعرف الكلام ده ازاي؟ زي ما قلت لك ده شغل معامل. انت بتطلب مثلا منه بس التحويل، تقول انا عاوز اعرف المتر مكعب فيه كام متر تربة عادية، و تحويل الكيلو تربة جافة بيساوي تربة عادية قد ايه، لان هما بيشتغلوا تقريبا بالهواء السخن، تجفيف بالهواء السخن. في تجفيف تاني اللي هو بيبقى بدرجة الحرارة، بس انا طبعا ما اعرفش، مش شغلتي، فانا ما اعرفش انهي فيهم الافضل. فالكلام ده ممكن بيبقى الناس تخصصاتها، يعني ممكن ترد في الحتة ديت، وهل هو ينفع ولا لا، ولا الاتنين واحد اصلا في الاخر يعني، فدي ما اعرفهاش. خلاص اتفقنا كده ان المعمل اللي انت هتبعت له العينه تطلب منه البندين دول، لان من غير البندين دول صدقني المعادله ملهاش اي قيمه معاك. طيب بعد كده وزن الكيلو للتربه للشجره في حجم الجذور. طبعا احنا هنا ضربنا كثافه المتر اللي هو هيديها لك المعمل في المتر مكعب، اللي هو طبعا احنا ما عندناش في الشجره مش متر كامل، يعني 320 ديسيمتر مثلا مكعب، فهيديني 512. المفروض ال 512 دي انا هخفضهم تاني بعد طبعا، لانه هيديني معامل التحويل ده كده صافي. يعني ال 512 دول دي لو كده الفدان عندي، المتر عندي 1600 كيلو. خلاص. طب انا عندي تحويل تاني، انا عندي في رقم متحول تاني، فمتحول ده اللي هو ايه 1200 اللي هو كيلو يعني و200 جرام مثلا، اللي هو مثلا الكيلو تربة جافة متحول من 1200 جرام تربة عادية. طيب بعد كده عدد الاشجار للفدان ايا كان بقى، يعني لو حتى 170 مش هتفرق. شوف انت زرع كام، 65، خليها اشجار 65 نخل اهو. طيب حجم التربة بالكيلو، قلنا بقى هيعمل ايه، عدد الاشجار في وزن الكيلو اللي هو احنا قلنا عليه صافي من غير تحويل 512 على الام اللي هو معامل التحويل من الكيلو كيلو جاف الى كيلو تربة عادية، هيدينا الرقم ده حجم التربة. يبقى ده كده بعد حجم التربة بكيلو الفدان بعد معامل التحويل.
يبقى كده مدينا 27 طن 733 للفدان اللي هو عدد الأشجار. خلاص. طيب كمية العنصر بالكيلو في الشجرة، طبعا احنا هنا بنتكلم على الملي جرام على 100 جرام، فهنقول 164 على مليون، وبعد كده في 512 على 1200 في 1000، فهيدينا 70 جرام للشجرة. 70 جرام، فأنا عندي 65 شجرة، فهيديني 4 كيلو 500 جرام. طيب بعد كده هنبدأ، احنا قلنا طبعا كمية العنصر بالكيلو دي اللي هي بوتاسيوم فقط. طيب هنحول بقى الكلام ده لوحدات، وبعد الوحدات هنحولها لسماد بتاعنا الجميل، سلفات بوتاسيوم مثلا. هنشوف البوتاسيوم يبقى فيها كام المادة الفعالة بتاعتها من البوتاسيوم K2O. هنشوف كأننا حاطين تسميد في التربة بقيمة قد ايه. وطبعا زي ما انا قلت الجزء ده اساسا معمول لتقدير العناصر الكمية الباقية في التحليل، ماشي. بس انا حبيت التشويق بس، يعني ايه، ان احنا نقدر نعرف كمية التربة فيها كام وحدة وفيها كام كيلو سلفات بوتاسيوم. بس طبعا الاهم زي ما قلت لك في الفكرة كلها مبنية على ان انا اجيب الوحدات واقدر اجيب الكمية اللي انا هسمد بيها، يعني ده اهم بند عندي في الليلة دي. طيب تعال نشوف بقى البوتاسيوم. هنا البوتاسيوم K2O، طبعا احنا قلنا المطلوب مني المادة الفعالة بتاعت المادة اللي هشتغل عليها، والوزن الذري الاخر اللي هو احنا هنا الوزن الذري الاخر اللي هو الاكسجين. خلاص قلنا الاكسجين بنجيبه من هنا، احنا بس هنعمل واحدة بس عشان نفكر الناس، اما طبعا اللي حضر الري فهو فاهم كويس هنعمل ايه. ادي الاكسجين اهو الوزن الذري بتاعه. بعد كده الوزن الذري الاخر مفيش، هو اكسجين بس. الوزن الذري الاساسي اللي هو الاساسي ده مقصود بيه العنصر الاساسي اللي هتشتغل عليه، سواء كبريت ايا كان نيتروجين ايا كان. هنا الاساسي بتاعنا البوتاسيوم، فهنا البوتاسيوم اهوت قصادنا اهو. طيب الوزن الجزيئي ده بيقول ايه بقى؟ الوزن الجزيئي بيقول اللي احنا 39 وزن الجزيئي الذري الاساسي في 2 اهو، في 2. لان ليه في 2؟ عشان هنا K2 يبقى في 2 الوزن الذري في 2 زائد الوزن الذري الاخر اللي هو الاكسجين، هيدينا الوزن الجزيئي بتاع التركيبة دي. عاوزين نجيب بقى الوحدات بتاعتنا، يبقى هنقول كمية العنصر الفدان اللي هي دي بتاعة البوتاسيوم في الوزن الجزيئي على الوزن الذري الأساسي للعنصر بتاعنا في 2، هيديني عدد الوحدات بتاعتي. عدد الوحدات بتاعت حضرتك ديت اللي هي ايه بقى يا فندم؟ اللي احنا كلنا كده بنحولها لسلفات بوتاسيوم، ماشي. انا جاي اقول لك مثلا عاوز 20 وحدة، عاوز 30 وحدة، الموسم ده انا عاوز 180 وحدة. بعد كده بتحوله لسلفات بوتاسيوم. هو اهو بنحول ازاي؟ بنقسم الرقم عدد الوحدات على 50%، بيديني كام كيلو بوتاسيوم هنحطه في التربة، او احنا كتقديرا يعني اللي في التربة. طيب خلينا كده بقى ناخد البوتاسيوم. لو قلنا البوتاسيوم هنا، خلينا كده نشوف يعني كأننا بقى ده تحليل يعني كأننا مش تحليل حقيقي طبعا، هو حقيقي طبعا، بس كأننا هنسمد، عاوزين نعرف جنة التحليل وعاوزين نعرف هنحط كام، هنسمد كام التسميدة اللي جاية، لأن انت كده التحليل ناقص العنصر. مثلا البوتاسيوم ده شوف هو مدينا مثلا كام، 42 من 50، ادي كده ايه 7، خلاص 8 معلش كده 8 ناقصة 8 ملي مكافئ، ماشي.
طيب 8/10 ملي مكافئ. من 50 ل80 كام؟ أنا عاوز أجيب المتوسط، أنا عاوز أشتغل على شغل المتوسط. طيب من 50 ل80 30، نصهم 15. طيب 15 و8، خلينا كده 15 و8 23. يبقى أنا كده هزود على 42، يبقى كده 23. هقوم جاي هنا، معلش أنا مش هزود طبعا، معلش 23. ونشوف ده بقى الشغل الحقيقي اللي انت هتعمله، ليه اصلا المعادلة معمولة لكده. ماشي 23 ده بقى التسميد اللي المفروض حضرتك هتسمده. ده لما التحليل يجيلك هتعمل نفس الحركة دي. يبقى انا كده محتاج اسمد ب24 كيلو للفدان بس. يبقى انت كده 24 كيلو للفدان انت محتاج تسمده، هيبدأ النبات يبدأ يظبط نفسه معاك. طيب ده كده مثلا بالنسبة للتنقيط التربة يعني. وبرضو نفس الكلام في تحليل التربة للفلات، بس طبعا هنا زي ما قلنا شغل بقى ايه الفدان كله مرة واحدة، هيدينا هنا 420 متر. يعني سريعا بقى احنا كده كده شرحنا التربة في الأول، فاحنا سريعا هنا هنتكلم ايه عن الحاجات المختلفة. كثافة التربة للمتر برضو نفس الكلام، ومعامل التحويل، والوزن بالكيلو للتربة للفدان. ماشي ده كده قبل التحويل، ده بعد التحويل اهوت ادانا 560 ألف كيلو. كمية العنصر بالكيلو للفدان قلنا هنضرب الرقم الملي مكافئ ملي جرام على على 100 جرام على مليون في الوزن بالكيلو بعد التحويل، هيدينا 91 كيلو. نفس الكلام برضو هنعمله هنا، هنغير طبعا قلنا الوزن الذري ده اللي هو اي ذرة مع العنصر الاساسي اللي انا هشتغل عليه. فهنا K2O فهو ده الأو هنا هو ده الوزن الذري الآخر، وأي عنصر تاني هيبقى وزن ذري آخر. الوزن الأساسي هنا مقصود بيه الوزن الذري اللي هو العنصر الرئيسي بتاعي. بعد كده الوزن الجزيئي، وبعد كده بجيب الوحدات. ماشي بعد كده بجيب الوحدات. بعد كده بجيب نسبة المركب للمنتج بتاعي اللي هو سلفات البوتاسيوم. البوتاسيوم بيبقى فيه مثلا 50 أو سلفات بيبقى 52 أيا كان يعني. بعد كده بتجيب كام كيلو سلفات بوتاسيوم. طبعا زي ما قلت لك أنا مش هشرح كل حاجة لأن المفروض أنا شرحها في الري باستفاضة جدا، فدي بس احنا مراجعة سريعة بس. زي ما قلت لك الاتنين دول أهم بندين عندي في التربة، كثافة التربة للمتر مكعب، ومعامل التحويل من جافة إلى عادية بالكيلو. يعني الكيلو تربة جافة بيجي من كام كيلو تربة عادية، وكثافة التربة مقصود بيها المتر مكعب فيه كام كيلو تربة. فالأفضل إنك أنت تبعت العينة للمعمل اللي أنت هتحللها وبتطلب منهم الكلام ده. ده كده تحليل التربة. طيب تحليل النبات بقى. تحليل النبات لان هو زي ما قلت لك هو ده الليله بقى. لو كل اللي فات ده كله انا ما يفرقش معايا، تخيل بقى يعني كل اللي احنا قلناه في الكلام ده كله مش مهم قد ما النبات هو الاهم. ليه النبات هو الاهم؟ لان انا عرفت الميه فيها كميه سماد قد ايه او وحدات قد ايه، بس انا مش لازمني في حاجه. عرفت التربة فيها قد ايه وبرضه مش لازمني في حاجة. هتقولي كل ده ومش لازم؟ مش لازم. ليه بقى مش لازم؟ لان انا اصلا لا بشوف ده ولا بشوف ده. انا الحاجة الوحيدة اللي بشوفها هو النبات. فانا لو سمت كيلو فبشوفه في النبات، لو سمت 2 كيلو فبشوفه في النبات، ما بشوفوش في التربة ولا في المية. بالظبط انت بالمعادلات اللي معاك دي تقدر تجيب لنفسك تعمل لنفسك داتا تقدر انك انت تشتغل في ارضك. يعني لان كل ارض بتختلف. يعني البير ده حتى البير في الشركة ده كل بير بيبقى له نسب معينة في العناصر. يعني تخيل الشركة مثلا بيبقى فيها 10 بلفتات
كل بير له عالم تاني لوحده. فتخيل انت بقى ان كل تربة ليها عناصرها لوحديها. فتخيل انت لما تعمل داتا بقى لنفسك لكل بيفوت عندك او كل حوشة لو كنت زارع يعني اشجار وكده، كل مكان من ده تعمل له داتا. تخيل انت بقى انك انت هتوفر في التسميد قد ايه. وعلى فكرة مش شرط توفر، ممكن تدفع اكتر، بس ايه المقابل لما ادفع اكتر؟ ايوه هو ده بقى السؤال بقى. لما ادفع اكتر يبقى انا اديت للنبات حقه، ولما ادي للنبات حقه هيفضل دايما بصحته، ولما يبقى بصحته يبقى انا هقلل الامراض عندي، لان هو كائن حي، هو مش حاجة تانية على فكرة يعني. فان انت البني ادم ذات نفسك لو انت ضعيف ما بتاكلش كويس مش عارف ايه، اي حاجة بتأثر فيك على طول، شوية برد مش عارف ايه ايا كان الكلام ده. فهو النبات نفس الكلام. فانت لما تغذيه كويس هيديك انتاج كويس مع التحليل المباشر له على طول. تمام، هتقدر انك انت تسيطر على الجزء ده. وفي شركات تقدر على فكرة تقدر تعمل الكلام ده، بس هو اهم حاجة تفهم المعادلات ماشية ازاي عشان تعرف تعمل الكلام ده. طيب تعالى كده بقى نرجع للنبات. احنا هنا النبات ملي جرام على الكيلو، وعندنا بند تاني جرام على 100 جرام تربة جاف نبات جاف. هنا الجزء اللي انا عامله لك الاصفر الجميل ده كله بالجرام، يعني اللي هو هيبقى ده ماشي، هيبقى ده هكتب 2 هكتب 5 هكتب 10 ماشي، ايا كان اللي هكتبه ده هيبقى كله. اي حاجة بالاصفر دي هتبقى بالجرام، اي حاجة تاني تحت هتبقى بالملي جرام على الكيلو. ده كده رقم واحد. كمية بعد كده كمية الجرام في الكيلو انا محولها لك على طول. هتضرب طبعا في 10 يعني. بنجيب 100 جرام عينة بنجيب 100 جرام نبات اخضر وبنجففه. مش تجفيف شمس يا جماعة، تجفيف زي ما قلنا تجفيف شغل معامل ماشي، عشان بس الكلام يبقى واضح يعني. وبعد كده بنشوف هيدينا مثلا 12 جرام ايا كان الرقم اللي هو ايه هيديهولنا. يبقى انا كده عندي 100 جرام نبات اخضر، كده عندي 100 جرام نبات اخضر و12 جرام نبات جاف على 1000 اللي احنا قلنا عليه. ان انا بقى عاوز اعرف ال1000 عندي بيعملوا كام اخضر. طيب تعالى بقى كده نيجي نفتح الآلة حاسبة ونشوف. قلنا ال1000 كيلو على ال12 جرام اللي هو اداهولنا فيه 12 جرام في 100 جرام اخضر هيدينا 8 كيلو و333 جرام. يبقى انا كده محتاج 8 كيلو. طبعا الرقم اللي انا كاتبه ده اي حاجه يعني. فالمفروض ان المعامل ده انت هتجيبه من المعمل برضو اللي هتبعت له العينه، لان هو اللي هيجفف. بعد كده لان من غير ده الكلام ده كله ملوش لازمه، يعني من غير المعامل ده المعادله برضو ملهاش اي لازمه. طيب المسافه اللي تحش منها الاخضر الطول في العرض. هنا بقى على طول انا عامل لك معادله بحيث تديك عدد الحشات في المتر، يعني المتر ده اتحش فيه كام حش، هي بناء عليه اداك الكام كيلو اخضر. خلاص كام كيلو اخضر اللي هو طبعا هنضرب الحشتين في 8 فهيديك الايه الرقم. كميه العنصر لكل متر مربع بتضرب العنصر بتاعك اللي هو الجرام في عدد المرات، عدد الحشات يعني اللي اتعملت في المتر على 1000 هيديك كام جرام. يعني مثلا لو خلينا مثلا هنا 2 جرام مثلا، فهو مديك هنا كام 4 جرام من كيلو، من وحدة يعني من الكيلو، في ال 4200 4200 متر بقى.
فهيديك 17 كيلو و140 جرام. تعالى بقى نبص كده على عينة النبات. زي ما احنا قلنا برضو العلامة دي معناها ان هو يقصد 2 علامة 30 على 100 جرام عينة. اول ما تشوف علامة في المية دي تعرف ان هو يقصد على 100 جرام عينة. ملي جرام على الكيلو خلاص احنا شرحناها قبل كده. طيب هناخد مثلا البوتاسيوم اهو. البوتاسيوم عالي المرة دي. لا خلينا ناخد ايه الكالسيوم. الكالسيوم هنا مديني 1.57، يعني 1 جرام علامة 57 على 100 جرام عينة نبات جافة. فهنا مديني 81، يبقى 1.57 لو 81 كام؟ يعني لو قلنا هنا 1.57 ناقص 1.80 هيديني 23، هيديني 0 علامة 23. تمام. ومن 1.80 ل53 1.80 ناقص 53 هيديني 1.7. تمام. 1.7 ده على 2، انا عاوز اجيب النص بقى، هيديني 0.85. ليه انا قلت على 2؟ عشان ان انا اجيبه في المتوسط هنا. خلاص انا عاوز اشتغل على متوسط. فيبقى كده عندي اللي انا هحسبهم بقى 85 زائد اللي هو الرقم اللي احنا جبناه في الاول اللي هو الفرق البسيط ده. خلاص اللي هو زائد كام؟ علامة 2.3 هيديني 1.08. تعالى كده نروح هناك. الكالسيوم اهوت اداني 1 علامة 0.8. مثلا وليكن معامل التحويل مثلا هنقول 8. خليها تمشي زي ما كده. 8 كيلو 333 جرام هيديني 18 كيلو. ده الكالسيوم. تعال نشوف الكالسيوم في الوزن الذري الاخر، نحوله بقى لنترات كالسيوم ايا كان بقى. هنشوف احنا هنحط نترات كالسيوم. عاوزين نعرف دلوقتي هنحط كام كيلو نترات كالسيوم بحيث ان احنا نعوض النقص اللي حصل في عنصر الكالسيوم. الوزن الذري الاخر يبقى هو عندنا الايه؟ الاكسجين. تعال نشوف الاكسجين فين. ادي الاكسجين. طيب الوزن الذري الاخر مفيش. ايه الوزن الذري اللي عندي تاني؟ مفيش غير الوزن الذري الاساسي هو الكالسيوم. تعال نشوف الكالسيوم اهوت قدامنا اهو 40 الوزن الذري بتاعه. طيب قلنا بنجيب ازاي الوزن الجزيئي؟ قلنا 40 الوزن الذري. هنا مفيش ضرب لان مفيش اي حاجة، زائد الوزن الذري الاخر اللي هو الاكسجين. يبقى كده الوزن الجزيئي. ازاي بنجيب كمية العنصر الفعلي للمركب اللي هو عدد الوحدات اللي انت بتحوله بقى لاسماد مركب ايا كان النوع اللي انت بتحوله ليه. هنقول فين الكالسيوم عندنا؟ عدد هنا بنجيب كمية العنصر الفدان بالكيلو اللي احنا يعني الفدان فيه كام كيلو عنصر بوتاسيوم. هنقول في وزن الجزيئي على العنصر الرئيسي 25 وحدة. طيب الكالسيوم، نترات الكالسيوم مثلا عامل كام كيلو؟ عامل كام في المية؟ 14.
ماشي، عامل 14. طيب هنا في 100 ده ازاي بقى بنجيب هنحوله بقى لنترات كالسيوم. يبقى قلنا عدد الوحدات على نسبة المركب في 100، يعني حضرتك محتاج 181 كيلو نترات كالسيوم. واصله لك الفكرة؟ يعني كده النبات عنده نقص في الكالسيوم بطريقة غريبة الشكل، يعني حاجة غير معقولة طبعا. طبعا احنا هنتكلم بعد كده ايه العناصر اللي احنا طبعا عشان ده حوار كبير، حته بقى ان انا ايه العنصر المعين لو زاد فينقص العنصر التاني ومش عارف ايه، وانت فاهمني، والحوارات اللي هي ما بتخلصش ديت. هنشوف ورقة، لو في ورق يعني يشرح الكلام ده ماشي، ما لقيناش هنشرحه. يعني احنا لسه هدور كده اشوف لو في ورق بيشرح الكلام ده، لان الكلام في الموضوع ده بصراحة كبير يعني. ففي لو في ورقة بتشرح الكلام ده ممكن هننزلها على القناة بحيث ان هي تلخص المواضيع يعني. كده ده فكرة التحويل او مش التحويل، او ان انا اجيب ايه النقص اللي عندي في التربة في النبات، وتقدر منها تجيب عدد الوحدات بتاعتك. ما هو ده بقى عدد الوحدات، صح؟ انا كده عرفت ان انا حطيت الوحدات دي في الموسم ده، في الاسبوع ده، في العمر، في الحجم الجذور ده، في العمر ده. هتعمل داتا عندك رهيبة جدا، ومش ليك بس، يعني هي هتبقى للناس كلها. وكمان لما تنشرها كمان الداتا دي تبقى دي مرجعية، بحيث ان الناس تبدأ تشتغل عليها وتطور منها، ونوصل لأحسن وأفضل برنامج تسميد للنبات. كده احنا عرفنا ازاي نجيب نعوض النقص اللي موجود في العناصر في التحليل، ازاي هنعوضه سواء للنبات، للتربة، للورق، ايا كان اللي انت هتحلله. وطبعا انت لما بتظبط التربة وتظبط المية، فالنبات اوتوماتيك بيبدأ يظبط معاك. ماشي، يعني انت لما حضرتك بتظبط المية تحط لها العناصر بتاعتها الناقصة، وتبدأ انك انت تحط العناصر برضو الناقصة في التربة، يبقى المية والتربة مظبوطين. كل الكلام ده بقى هيبدأ يظبط معاك. في الاخر النتيجة انت بتشوفها على النبات. طبعا ده كده ايه، دي خلاصة المعادلات. انا عارف طبعا ان ممكن يكون الشرح مش كافي قوي، او انا برضو مش عارف اوصل لك المعلومة يعني ايه، بس ده لحد دلوقتي ده اللي يعني ده اللي في دماغي. فلو في حاجة تانية مش واصلة لك فانت ممكن تكتب لي بقى تكتب لي في التعليقات لو انت حابب حاجة تانية، او شرح يعني بطريقة تانية، او في حاجة ناقصة انا ما قلتهاش مثلا، الكلام من ده كله. طبعا احنا كده عرفنا ازاي هتجيب عدد الوحدات بتاعت المحصول بتاعك اهوت، ازاي هتقدر كمية العناصر الناقصة في التحليل، عرفناها برضه هنجيبها ازاي. طبعا بتهيألي سواء المية او التربة او النبات احنا كده فهمنا، وفهمنا ازاي هنحول من الجاف لأخضر، سواء نبات او تربة لتربة عادية. وبتهيألي كده ما عادش في حاجة تاني في الري والتسميد، غير طبعا حتة بند ايه العناصر اللي لو زادت قلت مش عارف ايه الكلام ده كله. فده ممكن نبقى ننزل له ورقة كده، نشوف ندور على اي ورقة تكون بتلخص الكلام ده. طبعا اتمنى انكم تكونوا استفدتم، واتمنى لكم الخير ان شاء الله، وما تنسوناش بالدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.